يواجه هواية من الأشخاص مشكلة الشخير أثناء النوم، وهو عبارة عن صوت مزعج يشبه الصفير يطلق الشخص دون وعي أثناء نومه، ويحدث الشخير نتيجة لاهتزاز جدران الحلق بعد عدم تمكن الهواء من المرور عبرها بسهولة وحرية، وممكن ما يكون خطير أو يستدعي القلق. بس بحال كان الصوت مرتفع ودامت الحالة لأمد غير قصير، عند هذا الحال يستحسن مراجعة اختصاص الأنف والأذن والحنجرة، فممكن يدل الشخير عند إذن على مشكلة صحية مثل انقطاع التنفس أثناء النوم، أو ممكن يتسبب بمجموعة آثار سلبية على من يشتركون مع الشخص بغرفة نوم واحدة، إضافة إلى تأثيرها على حياة الشخص نفسه وإنتاجيته، فرح يكون مهدد بقدراته على التركيز بعمله وإنجاز مهامه بأكمل وجه. ويمكن اتباع مجموعة من التدابير العلاجية، منها ما هو المنزلي ومنها اللي يكون دوائي أو حتى جراحي للتخلص من الشخير، وتختلف طريقة العلاج من شخص لآخر حسب المسبب الرئيسي وراء مشكلة الشخير عند هذا الشخص. أما بالنسبة للأسباب اللي ينجم عنها الشخير، فينجم الشخير عن اهتزاز الأنسجة المحيطة بالحلق ويسبب مرور الهواء عبرها أثناء التنفس، وهي بحالة ارتخاء، فيمكن لمجموعة من الأسباب أو العوامل أن تساهم بمعاناة البعض من مشكلة الشخير. من أهم وأكثر هاي الأسباب شيوعاً هي السمنة، فيحدث إعاقة لمرور الهواء أثناء الاستلقاء بسبب تراكم الدهون وضغطها على منطقة الرقبة، وطبعاً انسداد المجاري التنفسية بسبب بعض المشاكل مثل الحساسية أو الالتهابات مثل التهابات الجيوب أو الزوائد اللحمية بالأنف، وطبعاً النوم على الظهر من المسببات، أو قد يتسبب عدم الحصول على قسط كافي من النوم بارتخاء عضلات الحلق مسبباً للشخير.